كتعاني من الكحه او السعال الحاد، الحمى الشديدة او العطس. وصفه اللي كطلبوا مني بزاف نظرا لهذا الجو المتقلب، وصفه مجربه 100% لمدة 3 ايام كتخلصوا نهائيا من هذه المشاكل. ما تحتاجوش نهائيا تشربوا اي دواء او لا تشريوه من الصيدليات، هناو نهائيا من هذه الناحية. وصفه بمكونات طبيعية في متناول الجميع. فإلى عندك ألم في الصدر وضيق في التنفس، ارتفاع درجة الحرارة، فهذه هي الوصفة. من بعد ما مشى ليا الذوق ومشى ليا الشم وكانوا عندي واحد الآلام حادة في الجسم ديالي. إلا كانوا عندك هاد الأعراض ديري هاد ال sirop وتفكريني. إلا كان عندك ألم في الحلق، ألم في الرأس، ألم في الجسم كامل، الدوخة، الكحة، ضيق في التنفس، فحتى الناس اللي عندهم المناعة ديالهم ضعيفة بزاف، فما عليك اختي غير بهاد الوصفة. وان شاء الله بغيتكم كاملين توصلوا هاد الفيديو لاكثر واكبر عدد من اللايكات باش يوصل لعدد كبير ديال الناس وكل شيء يستافد، ولنا الاجر كاملين ان شاء الله، ويا ربي يشافي الجميع. فخليكم مع الفيديو كامل من الاول حتى الاخير هكا باش تشوفوا طريقه الاستعمال وطريقه التحضير. بقوا معايا. وين الرائعة اللي غادي نشارك معكم الهائل في هذه الوصفة اللي غادي يخلصنا نهائيا من مشكل الكحه المزمنة، ضيق في التنفس، ارتفاع درجه الحرارة، يعني كاع هاد المشاكل اللي كنلقاو في هاد الوقيته هذه. فسبق ليا وذكرتهم في اول فيديو او في مقدمه الفيديو. فاليوم غادي نشارك معكم المكون السحري اللي هو الرمان. كيف ما كتلاحظوا ان الرمان فهو واحد المكون اللي سحري وكيجينا في هذه الفترة، يعني كيكون كيتباع بكميات هائلة. فهنايا غادي نستعمل معاكم كيف ما قلت لكم هذا المكون السحري اللي هو الرمان. ما غاديش نستعملو رمان بطبيعة الحال، غادي نستعملو القشور ديالو، اللي كنستعملوه بزاف ديال الوصفات الطبيعية اللي منهم الشعر، الجسم ديالنا، في التبريمات او لا اكثر من ذلك. وفي هذه الوصفة غادي نستعملوه كمشروب سحري، مشروب رائع للناس اللي كيعانيوا من الكحه او لا السعال الحاد. فهاد المكون هذا رائع، النتيجة ديالو خيالية. فكيف ما كتشوفوا ان قشور الرمان، واخا تكون عندكم قشور الرمان يابسة فعندها حتى هي النتيجة. هنايا عندي انا قشور الرمان كيف ما كتلاحظوا معايا، غادي ناخذ منها واحد الكمية لا باس بها، ماشي كمية كثيرة في هذه الوصفة. غادي ندوز وغادي نحضر معكم الوصفة على بركة الله. وغادي ناخذ معكم واحد الكاسرونه اللي غادي ناخذوا هنايا قشور الرمان كيف ما كتلاحظوا، غادي نغسلهم جيدا بطبيعة الحال. كيف ما كتلاحظوا انهم مغسولين. هنايا غادي نديروا واحد الكمية، وحتى هذا القلب الابيض كنضيفوه على هذا الشكل هذا. على هذه غادي نوضع معكم مكون سحري اللي هو القرفه او الدارسين، غادي نستعملوا منه واحد الكمية تكون لا باس بها. بالنسبة للناس اللي عندهم القرفه او الدارسين هكا ماشي اعواد، يعني مدقوقه او لا مطحونه، فبقاو معايا حتى لاخر الفيديو ونقول لكم كيفاش تستعملوها في هذه الوصفة. واللي عنده هكا ما مدقوقه ما مطحونه فيديرها بهذه الطريقة هذه ويديرها في اول الفيديو. وايضا هنايا غادي ندوز وغادي نستعمل معكم المكون الثاني او الثالث في هذه الوصفة اللي هو القرنفل او المسمار. بالنسبة للقرنفل او المسمار فهو رائع في هذه الوصفة، وكيف ما اسبق ليا وقلت لكم الا كان عندكم القرنفل او لا المسمار بواحد مدقوق او مطحون فتبعوا معايا الفيديو باش تشوفوه في اخر الفيديو كيفاش او لا امتى غادي نستعملوه. الا كان عندكم على هذا الشكل هذا فضيفوه في اول الوصفة ملي كتبداو ديروا الوصفة ديالكم. هنايا غادي ناخذ واحد الكاس يكون ممتلئ، غادي نوضعو فوق هاد المكونات مباشرة. هنايا غادي نديرهم فوق نار متوسطه، ما تكونش مهيله وفي نفس الوقت ما تكونش مجهده، وغادي نغطيو عليها بطبيعة الحال. وغادي نخلي المكونات ديالنا حتى تطبخ لينا جيدا فوق النار. المرحلة هذه غادي ناخذوا الحامض اولا الليمون. هنايا عندي حامض اصفر اولا ليمون اصفر وليمون اخضر. بالنسبة لهذه المرحلة هذه الا توفر عندكم اي حامض ناي فيمكن لكم ديروه. انا غادي نستعمل هذا الحامض هذا الاخضر، فعنده واحد القوة واحد الجهد زوين اللي من خلاله كي نحصلوا على واحد النتيجة اللي هي سريعة بزاف. فهذا الحامض الاصفر او لا الاخضر عفوا، فهو عنده واحد النتيجة خيالية وكيعطينا واحد القوة في الوصفة. وحتى هذا الحامض الاصفر، غير انا كيف ما قلت لكم كنفضل الحامض الاخضر او لا الليمون الاخضر. واحد النصف وغادي نزولو القلب ديال هذا الليمون او لا الحامض على هذا الشكل هذا. يعني القلب كامل غادي نزولوه جيدا. فهاد الوصفة ايضا كتحيد لينا حتى السموم من الجسم ديالنا، كتنقي لينا الجسم ديالنا من السموم كيف ما كتلاحظوا. فكنحصلوا على لب ديال الحامض اولا الليمون. المحلول ديالي كيف ما كتلاحظوا معايا ها هو واجد. دابا مباشرة غادي نصفيوه على هذا الشكل هذا، غادي نحيدوا منه هاد البقايا هادو من بعد ما طبخ لينا وعطانا المزايا ديالو في هاد المحلول هذا. وكيف ما سبق ليا وقلت لكم، فهاد المكونات هادو الا كانوا عندكم مطحونين فيمكن لكم انكم تستعملوهم مطحونين. تاخذوا تقريبا واحد راس ملعقة ديال القرنفل اولا المسمار، وتاخذوا ايضا راس ملعقة ديال القرفه اولا الدارسين، وتضيفوها في هذه المرحلة الاخيرة. يعني تاخذوهم وتضيفوا منهم واحد راس ملعقة وتخلطوا جيدا على هذا الشكل هذا ملي تضيفوهم كاخر مرحلة. اذا كان عندكم هكا كيف ما قلت لكم، كيف ما انا عندنا هكا مكونات اللي ما مطحونه ما مدقوقه، فضفتها في الاول باش كتطلق لينا المزايا ديالها وكتعطينا نتيجة احسن. حيث الا جيت وضفتها هكا قطع فوق هاد الماء هذا اولا هاد المحلول عفوا، فما غادي تعطينا حتى شي نتيجة، بالعكس. فكل ما استعملناها هكا يعني مطحونه في هاد المكونات فكتعطينا نتيجة من احسن اننا نضيفوها مع الخليط وهو كيطبخ لينا. هذه هي الوصفة كيف ما كتلاحظوا، وصفة سهلة طبيعية 100%، نتيجتها رائعة مباشرة. وكتاخذوا هذا المحلول هذا. بالنسبة لهذا المحلول كيفية الاستعمال ديالو فهي جد سهلة وبسيطة كيف ما كنقول لكم دائما، حيث المكونات اللي وضعنا في هذا الخليط مكونات طبيعية، مكونات اللي كتخلصنا من المشاكل اللي كاينين في هذه الفترة هذه. ما نقولش لكم النتيجة اللي غادي تحصلوا عليها، غادي تحسوا ملي غادي تشربوه يعني غادي تحسوا بالجسم ديالكم فيه واحد التعرق، وهذا الشيء راه عادي، حيت ضروري تنقول لكم ملي تكونوا غادي تستعملوا هذا المحلول هذا خاصكم تكونوا يعني في الفراش ديالكم هكا ومغطيين، حيت ملي كتحسوا بداك التعرق فديك الساعة الوصفة فهي كتخدم لكم وكتعطي نتيجة مضاعفه. هنا بالنسبة للوصفه ديالي كما قلت لكم غادي تمشيو للفراش ديالكم وغادي تغطاو بطبيعة الحال، وغادي تشربوا هذا الكاس هذا اللي حضرت معاكم، وغادي تبقاو مغطيين فما تنوضوش. حاولوا انكم تكونوا ساليتوا الشغل ديالكم كامل وفي الليل بطبيعة الحال. هذه الوصفة كنشربوها كنستعملوها في الليل، ما كنستعملوهاش بالنهار حيت ما كتعطيش نتيجة وما كتخدمش معنا، يعني كنستعملوها بالليل كنشربوها وكنتغطاو وندفاو مزيان وكنبقاو نتفرجوا اولا كنديروا شي حاجة. المهم ديك الساعة نتوما حتى يديكم نعاس على خاطركم. صافي هذه هي الوصفة، هي جد سهلة وبسيطة وكتعطينا نتائج رائعة كيف ما قلت لكم. فكتبدا المفعول ديالها من اليوم الاول حتى ل3 ايام كحد اقصى، وان شاء الله تنجح معكم وتستافدوا من هذا الفيديو. وكنتمنى انكم تبارطاجيوه باش كلشي يستافد، ديروا ليا like باش هكا تعمل فائدة على الجميع.